شوف، نصيحة لوجه الله، حارب كل شيء وما تحاربش الانسان اللي عنده الهالة الروحية، الانسان اللي ربي زرع فيه واحد الطاقة خاصة. هاد النوع ديال الناس كتكون عنده واحد الطاقة روحية ما كايناش عند اي واحد. هاد النوع ديال الناس كيكون باللغة الدارجة ديالنا جذاب ومسبب العذاب لبعض شي ناس. هاد النوع ديال الناس ربي كيعطيه البركة والنور والقبول في الوجه ديالو، فيما مشى مقبول من عند الله عز وجل. هاد النوع ديال الناس المنافقين والغدار والمحسده ما يقدرولوش. طاقة روحية هربانه، عقل مدبر، كيمشي بالثبات، بالحكمه، بالهدوء. كتلقاه كيفكر غير بلاتي هي احسن، كيخمم 60,000 مرة قبل ما يحط رجلو في شي حاجه. هاد النوع ديال الناس سبحان الله في واحد البركه، كيدخل الحانوت يعمر. كاين هاد النوع ديال الناس عندهم هاله روحيه، طاقة عالية جدا، وإلا مشيتي تاديتيه ما تدور عليك الدوره، ترجع لك الاديه ب10 المرات مضاعفه. وتحياتي لهاد النوع ديال الناس، راه عارفيني مزيان علاش كندوي. والسلام عليكم.